فرحي يا فرحي يا سعدي، تبارك الله على وليدي الغالي، كبر غيقرا ليا القران وغيولي فقيه. امي. وليدي. انا ما بغيتش نولي فقيه. واش بغيتي تولي؟ بغيت نولي عاود. ويلي ويلي على الزهر، سمعتي السير يقول الغالي قال لك بغا يولي عاود. سمعت عاود. اسمع وليدي، شي الا ما قريتيش يا غتولي حمار يا غتولي بغل. الله ينجي ليا وليدي، محشوماش عليك الغالي سير تقول لي هاد الكلام. ودعوة ربيتي محشوماش عليك اللي بارك لك كتقولي غيولي فقيه. ومالو كي جاك؟ لا شوفي انت كي جاك، شوفي راهو هذاك دابا ظهر عليه الصفة ديال فقيه. ومالو وليدي تبارك الله عليه زين ومسقد، ما خاص والو على فقيه. ايه ما خاص والو على فقيه، خاصو على الاقل. اما تا العش فين غيعشش المخ راه عندو. دابا يقرا وليدي الغالي ويعجبك. عجبني درك نيت شعكاكتو عاش عكاكت فقيه. فكرتيني نوض حسن للدري باش يمشي للجامع بحال قرانو محسن. نوض. انا لا حسني ليتي، انا راه قهرني بغواتاتو. علاه نسيتي نهار بغيت نحسن ليه عضني من يدي وهرب. قولها ليا. عجبك الحالة دعوي البلا؟ لا عجباني غوفالتي. وليدي الزهر الله يرضي على وليدي، ما خلي باك يحسن ليك. لا ما نخليش. تخلي باك يحسن لك دعوي البلا؟ لا ما نخليش. والله وليدي تا غتخليه يحسن لك، غنشدك بزز وغنكتفك ليه باش يحسن ليك. والله لا شديتيني. مد ليا الغالي واحد القلبه، مد ليا، مد ليا شحال الغالي، مد ليا. واش دريت شدي البرق. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الفيديوهات الجديدة.